السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم معكم سلو بلا زبده بلا زيت، يعني غادي نستعملوا غير الزيت اللي غادي نخرجوه من اللوز ومن الجنجلان. يعني نتمنى تعجبكم هاد لا غوسيت. ندوزو للطريقه. انا غادي نحتاجو 300 غرام ديال اللوز محمر في الفران بالقشور ديالو 160 درجه لمده 20 دقيقه. 300 غرام amandes dorées au four 160 degrés pendant 20 minutes, donc il faut surveiller. من بعد غادي نحتاجو 300 غرام ديال الجنجلان حتى هو دوغي في الفران، يعني 300 غرام سيزام دوغي. غادي نحتاجو زريعه الكتان 30 غرام حتى هي، 30 غرام دو غرين دو لان، 130 غرام سكر en poudre، 130 غرام ديال السكر سنيده. غادي نحتاجو شويه ديال الكوزه، un peu de noix de muscade. غادي نحتاجو une cuillère à soupe d'anis، معلقه كبيره ديال النافع وشويه ديال المسكه الحره، un peu de gomme arabique. القرفه غادي نحتاجو معلقه صغيره ديال القرفه وشويه ديال الملحه، une petite cuillère de cannelle et une pincée de sel. دابا غادي ندوزو على حساب لي فارين. pour la farine ديروا شنو بغيتو، يعني تقدروا ديروا غير 300 غرام دو فارين كومبليت ولا 300 غرام ديال لا فارين عاديه، ولا تقدروا ديروا حتى لي فلوكون دافوان، يعني لا فارين دو فلوكون دافوان. انايا جي شوازي دونك بغيت ندير يعني 100 غرام دو فارين كومبليت مع 100 غرام ديال لا فارين عاديه و 100 غرام ديال إيلان اللي هو لو ميلي. دونك هنا غادي ندوزو باش غادي نطحنو إيلان. فوالا غادي ندير 1 مينوت لا فيتيس 10. صافي ها هو كمل. دابا غادي نفيريفي واش طحن مزيان ولا لا. طحن مزيان ها هو، ولا الفرينه، هو الفرينه ديال إيلان. دابا غادي ندوزو باش نحمرو. غنحمر بشويه. انا هنايا غادي نحمر في الكوكوط، دونك تقدروا تحمروه حتى في الفران، ولكن انا كيجيني ساهل فاش كنحمروه في الكوكوط. غير هو كنحمر شويه بشويه باش ما يغلبنيش، دونك غير ردوا بالكم يعني باش ما يتحرقش لكم، يعني الا تحرق كيولي مر. صافي دابا ها هو لا فارين ديالنا تحمرات، يعني خاصها تكون هكا يعني كولور مارون يعني دوغي. وندوزو باش نكملو التحمار ديال الباقي. وهنايا نكملو لو ريز ديال لا فارين ونبقاو نحركو مزيان. وخاصنا نردو بالنا حيت ما خصوش يتحرق، حيت الا تحرق كيولي مر، يعني كو سوا اللوز ولا لي زاموند خاصنا نردو بالنا معاهم مزيان. وحاجه اخرى يعني كما كنقول لكم قبيله قلت لكم بان غنقدروا نحمروه في الفران. ردوا بالكم ما تكونش لا شالور تورنونط، حيت سينو غادي تعمر لكم الدنيا كلها بلا فارين. صافي هي لا فارين ديالنا وجدات. دابا ندوزو باش نحضروا السلو ديالنا. هنايا لو بول ما كاين لاش غادي نغسلو حيت فيه طحنا فيه قبيله غير إيلان. صافي غادي ندوزو باش ناخدو السنيده السكر، فوالا السنيده، وغادي نزيدو عليه المسكه الحره ونزيدو عليه ديك المعلقه الكبيره ديال النافع، وغادي نطحنوه بوندون 20 سكوند لا فيتيس 10، يعني حتى يولي لينا سكر كلاصي. هنايا ما كنديروش سكر كلاصي، كنطحنوه بوحدنا. نوريكم ها هو ولا سكر كلاصي. دابا صافي دابا غادي نزيدو الجنجلان وغادي نزيدو اللوز. اون فالي كونكاسي، يعني غادي غير نهرمشوهم يعني بوندون 5 سكوند فيتيس 7. ومن بعد غادي نحيدو واحد شويه، اون فا بريلفي واحد اون بيتيت كونتيتي
كون فا ميتر دو كوتي، يعني نخليوها حتى الاخر، حيت كما كتعرفوا هاد السلو هذا غادي هو اللي غادي نبقاو نطحنوه حتى يطلق الزيت ديالو، يعني غادي يتنيل. ومن بعد غادي نزيدو هذاك الشيء اللي حيدنا، يعني هذيك لا كونتيتي غنزيدوها باش يعطينا داك الكروكون اللي كنبغيو في السلو. في هذه المرحله هذه ما عنديش انايا الوقت اكزاكت، يعني عندي لا فيتيس 10 وكتخليو لو طون اللي غادي يطلق اللوز والجنجلان اللي غيطلقوا الزيت ديالهم، على حساب باش اللي غيجمع لينا هادوك لا فارين في الاخر. هنايا حتى الاخر وانا غادي نقول لكم يعني شحال خدا ليا تقريبا ديال الوقت. هنايا نسيت ما درتش لي غرين دو لان، غادي نزيدهم دابا صافي ونخليها نخلي الروبو يدير الخدمه ديالو صافي. وفاش كنديروه يدور، يعني ماشي غنخليو يدور يمشيو، يعني ما بين يعني كل دقيقه نشوفو نطلعوا عليه ونشوفوا الا كان صافي يطلق الزيت ديالو، صافي ديك الساعات ندوزو باش نزيدو لا فارين. المهم هنايا تبقاو مره توقفوه ديروا بوز باش تشوفوا يعني واش سي بون. انا هنايا فاش شفتو لقيت مازال خاصني نزيد واحد شويه، يعني واحد كلكو سكوند، وديك الساعات عاد باش نزيد لا فارين. نخليه يزيد يطلق شويه مازال الزيت. ها هو شوف كيفاش ولا، يعني ها هو يعني غندير ليه بحال هكا راه كيبدا كينزل. دابا غادي نزيد عليه لا فارين، نزيد عليه لي فارين هما دوغي. يعني ساهل، يعني اللي كياخذ الوقت هو التحمر ديال الدقيق. هنا دابا غادي نزيدو لا كانيل القرفه و لو سيل الملحه، وغادي نحكو شويه ديال الكوزه ان بو دو نوا دو موسكاد، يعني كتبقى فاكولتاتيف ولكن كتعطي مذاق زوين الكوزه للسلو صافي. وغادي ندوزو نكملو على نفس الطريقه، يعني دائما توجور فيتيس 10، ولكن هاد المره غادي نديرو لا سباتول ديال الروبو. صافي نشوفوا دابا باش تخلط مزيان، يعني تقريبا هذا التخلاط ديالو بكل شيء يعني شحال خدا ليا الوقت، خدا ليا 2 دقائق و40. دابا اشنو غادي ندير؟ غادي نزيد هذيك هادو اللي خليت قبيله وغنزيدهم ونخلط غير فيتاس 3 وندير لو سونس انفيرس باش ما يطحنش ليا دابا، حيت كاين هاد الموس اللي كاين في هاد الترموميكس كاين فيه دو سونس، كاين ان سونس يعني كي ميكس اي لوتر سونس كي ميجوت. دونك هذيك لو سونس الاخر ديال الكوطو ما كيكونش ماضي، دونك غادي غير يخلطوا ليا يعني فوالا. يعني كلشي خدا ليا تقريبا دابا 4 دقائق والسلو ديالي ها هو ساهله، يعني في 4 ديال الدقائق ها هو سلو بلا زبده بلا والو. دونك ها هو سلو درتو هنايا في بواطه، يعني كيما تقدروا ديروا ليه هكا يعني في كويرطات، ها هو يعني في دون دي كيسيت، يعني vous pouvez faire comme ça، يعني une idée de بريزونطاسيون يعني هكا، ولا كتخليوه بحال هكا يعني كتحطوه في طبيصلات ولا يعني ها هو ها شحال عطاني. درت 300 غرام يعني ما درتش بزاف وماشي ما كياخذش الوقت، يعني كنقدروا يعني غير نكملوا هذا ونديروا واحد اخر. اي فوالا راه شفتوا 4 دقائق اللي خدا ليا يعني في كل شيء، ماشي غنطحن هادي ونتسنى وندير واحده اخرى،
لا يعني كنطحن كلشي، واللي اهم هو ما كاينش الزبده نهائيا، الزيت ديال الجنجلان اللي طحنا واللي طلق الزيت ديالو. فوالا ها هو فيه الكروكون، فيه يعني فوالا ها هو يعني كيجي دابا باقي سخون مي الله يعطيه الصحه. ماشي اللي يعطيني الصحه انا، هو مسكين اللي عطى لاطاك. بون فوالا نتمنى تجربوا هاد الطريقه، والله الا كتجي بنينه يعني وصحيه كما قلت لكم. يعني ولي فارين يعني سواء تستعملوا فارين عاديه وحده، ولا تستعملوا ديروا الميلونج يعني فارين كومبليت مع فارين عاديه مع انا درت إلان، درت لا فارين عاديه ودرت لا فارين كومبليت. فوالا ايوا ها هي، نتمنى تعجبكم الطريقه وتجربوها وتفكروني. يلا نقول لكم سلامه، نتلاقاو في غوسيت وحده اخرى بيتيتر شباكيه ان شاء الله.